من اسهل الطرق انك تحط لوجو او شعار على المنتج بتاعك هي الطريقه اللي انا هقولها لك دلوقتي. اول حاجه تيجي من قائمه edit preference وتفعل image as plan. لازم تفعل الاوبشن ده، وتيجي هنا تضغط shift A ومن image as plan تختار الصوره او اللوجو اللي عندك. طبعا هي موجوده تحت هنا كده، بتطلعها بره شويه دي Y تمام. بعدين RX على 90 اضغط على واحد من لوحة المفاتيح دي Z وتحطها في المكان اللي انت عايز تحطها فيه. S scale مثلا انت عايز تخليها كده وليكن. طيب ادي كده بقت جزء لوحدها، والمنتج بتاعي برضو لسه جزء لوحده. عايز اخلي الاتنين على بعض، هاجي من هنا اقربها شويه للمنتج GY ولا قريبه كده شويه تمام. نضغط على اللوجو بتاعنا، نضغط كنترول A نضغط روتيشن اند سكيلز تمام. نضغط برضو هنا كليك يمين، لا قبل ما نضغط كده نضغط على تاب الاول بعدين كليك يمين سب ديفيجن، وهنا خليها وليكن 50 مثلا. ارجع تاني تاب، حدد اللوجو، تعالى هنا اد موديفاير ديفورم واختار شرينك راب، ومن هنا حدد الجسم اللي انت عايز اللوجو يبقى يلزق عليه، واختار من هنا بروجكت. طبعا اللوجو ده على الواي، تيجي هنا تضغط واي بس تحس ان هو داخل في المنتج اوي. خلاص هتيجي هنا كده دوس 0.01 ادي كده بقى لزق عليه، بس ممكن تلاقي يبقى فيه مسافة صغيرة او حاجة، فانت ممكن تصغرها شوية عن كده 0.001 تمام. تيجي هنا كليك يمين شادو سموث، بس كده يا ماما ادي عندك المنتج بتاعك.